هذا ثوب مغربي من الشوفه، فيه حمر وخضر ومتناسقين بواحد النقوش اللي بلديه، وخديتو باش نخدم به لبسه مغربي. حيت اول حاجة كان خصني ندير هو انه نقاد ال patronage، حيت الثوب غيبان لكم مقسوم على جوج، يعني حتى ال design اللي غادي نقاد به غادي يكون مقسوم على جوج. داكشي باش درت l'emplacement ديال ال patronage على حساب ال design اللي بغيت، حطيته وتراسيت عليه ومن بعد قطعت. من بعد درت نفس الحاجة بالنسبة les manches، حيت اختاريت انه وحده غتكون خضراء وحده غتكون حمراء. حتى بالنسبة للطبتين ديال هاد الجاكيت اختاريت انه غادي يكونوا فيه نفس ال design، يعني غادي يكون فيه الثوب حمر وخضر. اما بالنسبة للسروال فاختاريت انه غادي يكون خضر كامل وغادي يكونوا فيه واحد les bandes من الجناب اللي فيهم زواقه اخرى اللي دايرة بحال ديال الجاكيت، باش تكون عندنا اللبسه كاملة مكموله. وبطبيعة الحال هادشي فيه تماره ديال بصح، حيت الجهة ديال الثوب اللي بالاحمر خصك ضروري تخيطها بالاحمر، ونفس الحاجة بالنسبة للجهة اللي بالخضر باش تشوف ال qualité وتبان لك ناضيه في الخياط. وهاد ال création ما غنصورهاش في مدينتي، وانما غنسافروا لمدينة اخرى باش اننا نصوروها. ودابا غنخليكم مع النتيجة النهائية ديال هاد l'ensemble كيفاش هادشي.